عليكم، كيف حالكم؟ يرسيكم فيديو جديد واللي هو تسريبات المكنسة جديدة قادمة في تحديث الهالوين. لكن قبل بداية هذا الفيديو لا تنسوا تحطوا لي لايك وتشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس يوصلكم كل جديد أنزل قناتي بجيمر. وهيا نبدأ بالفيديو. طبعا دريد بوي نشر صور عن مكنسة جديدة راح تجي في الهالوين. فايب يا جماعة اليوم حوريها لكم في هذا الفيديو. لكن قبل بداية ضيفوني في الانستغرام وكمان ضيفوني في حسابي على تطبيق الصور في PKXD. هذا هو اسم حسابي ورقمي، فروحوا يا جماعة ضيفوني فيه وخلونا نبدأ بالفيديو. أول شي يا جماعة راح نروح عند هذا التطبيق حقة الصور، وبعدين يا جماعة راح ندخل هنا ونكتب اسم دريد بوي. فايب يا جماعة خلونا نكتب، والحين يا جماعة راح نكتب 000 وبعدين يا جماعة راح نلقى دريد بوي. والحين يا جماعة زي ما عم تشوفوا راح ننزل شوي. خلينا ننزل. هذه هي الصورة زي ما عم تشوفوا دريد بوي سوى صورة مع روكسي. شوفوا يا جماعة اذا لاحظتوا منيح راح تلقون انه روكسي يا جماعة راكبة مكنسة جديدة. فراح اكبر لكم الصورة زي ما عم تشوفوا. فيا جماعة اكتبوا تحت تعليقات رايكم وشو راح تتوقعوا كيف راح يكون شكل هذه المكنسة. صح كتير حلوة يا جماعة هذه المكنسة. ويا يا جماعة بس هذه هي الصور. فخلونا ندخل عند حساب روكسي، يمكن نشرت كذا صور. خلونا نشوف. بعدين راح نكتب 000. يمكن يا جماعة كذا حطت صور تانية. فخلونا ندخل. هذه يا جماعة روكسي. وحين خلونا نشوف. اوكي ما حطت اشي يا جماعة. فيبي يا جماعة بس هذه الصور. اكتبوا تحت تعليقات رايكم. وبس ها كان فيديو اليوم. ان شاء الله كان عجبكم. اذا عجبكم لا تنسوا تحطوا لي لايك وتشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس يوصلكم كل جديد انزل قناتي بجيمر. وبس مع السلامة، احبكم.